السلام عليكم، معكم عبد المجيد، خوكم عبد المجيد. مرحبا بكم. اليوم ان شاء الله غادي نديرو واحد حلقه تاع انبوكسين تاع جي سي برو 1000 اس، اللي هو واحد التولز اللي مهم في عند الفنيين بزاف، اللي تكون يعني عنده بزاف تاع ايجابيات. غادي نتكلموا عليه دابا. المهم تيجي بهذا البوكس هذا مزيان بروتيجي. هذا البوكس هذا سيدي اللي هو تيجي هكذا، وتيجي مع هاد سميتها ديال الميموري اللي هي 2 جيجا بايت. تيجي مع هاد ديالو اللي مكتوب بالشينوية وبالانجليزية هنايا كيفاش دير. المهم هذا تيخدم بالكابلي اللي هو هذا، اما دير ليه كابلي تاع 5 فولت، دير ليه الكابلي تاعو هنا 5 فولت، ولا نورمالمون هو تيخدم بالكابلي، ولكن تقدر دير ليه واحد القضية هي البوطون ديالو كيتشعل من هنا، تيتشارجا هو. فيه 3 د لي باج الاولى، الباج الثانيه، الباج الثالثه فيها اعدادات. دونك هذا تيخدم كما قلنا اما بالكابلي ديالو، ولا هنا في اللور مكتوب بالانجليزيه تقدر تخدم الباتري 6، تحل هنايا ودير الباتري 6، الباتري تاع ايفون 6، وغادي يخدم هكذاك. اللي درت انا حليت هنايا ودرت الباتري تاع ايفون 6 خدام بلا كابلي بلا والو، هو فيه 71.71% في الباتري. داكور، هادشي هاد لا ماشين هادي جي سي تتجي بالشينويه. انت الا بيتي تقلب على الانجليزيه خص تمشي للاعدادات، غادي تمشي لهنا وتورك على هنا ودير انجليش، ومن بعد غادي تورك على هنا كاين هاد البوطون كحل باش دير ريستارت، ومن بعد الا درت ريستارت عاد تيمشي الانجليزيه، تولي بالانجليزيه. داكور، يكون بالانجليزيه هكذاك. دونك حنا غادي نرجعو لهاد الجي سي. هاد الجي سي فيه الباتري، فيه الفلاش، فيه اللايتين الكابل، فيه هذا تاع الودنين عند السماعات، فيه هاد الكاميرا، فيه البيغا 60، وفيه البيغا 70، وفيه البيغا 110 والناند والبي سي اي. وهذا تاع الصفحة الثانية هي تاع هادوك جي سي اللي القدام، اللي عنده جي سي اللي موديل القدام يقدر يخدم هادو. وهنا كاين الاعدادات، هادشي اللي فيه هاد 3 لي باج. نمشيو للباج الاولى هي اللي تهمنا حنايا. دابا عندنا الباتري، بغيتي تيستي الباتري بار اكزومبل خصك لي موديل. دابا هذا بوحدو، هاد جي سي برو اس بوحدو ما عنده حتى شي قيمه الا ما كاينش لي موديل ديالو. لي موديل خص يكونوا انت دابا هما لي موديل، نجيبوهم اسيدي باش نوريهم لكم. كل موديل هما لي موديل ديالو خص تشريهم ابار.
هادي موديل. كاين سيدي باغ اكزومبل كاين ناند، كاين ال سي دي، كاين تاع السماعات، وكاين الباتري، وكاين الكابل، وكاين عندي هذا اللي هاد الجوج الاخرين اللي هما تاع هذا تاع الفينجر برينت. لا تاع هذه تاع ماشي تاع فينجر برينت، هو هذا اعتقد. ايه هو الفينجر برينت. ها نعطيكم شي مثال دابا واحد كنشوفو. غادي نبداو بواحد بواحد ونشوفو، ندير لكم تجربه تاع سميتو عليه تاع هاد لي موديل، ونشوفو كيفاش الاستعمال ديالهم. ساهلين يعني ما تحتاجوش شي حاجه. نبداو ب لايتن كابل. نبداو به لايتن كابل، هو اللي تيتيستي الكابل. بحال دابا انت عندك المحل وتدير ريباراسيون، تدير ريباراسيون وتتبيع لي كابل وتتبيع المهم اللوازم تاع التليفونات وداكشي، لي كابل والباتريات وهذا. هادي تصلح لك باش تيستي بها واش الكابل دوريجين ولا ماشي دوريجين. تاخدو تستعملو هاك، تدفعك ديريكتومون هو تيعطيك بان ترى هذا تاع الكابل باش تيستي بيه الكابل. غادي نجيبو واحد الكابل اوريجين ونجيبو كابل ماشي اوريجين وغادي نتيستيوه. داكور، عندي هذا كابل دوريجين تاع ايفون، ها هو. غادي ندخلوه هنا، نستعملو هنا ونشوف واش غادي يقول لنا. اوريجينال داتا كابل اي 75، تعطيك الاي دي ديالو، سيري نومير، ويعطيك الكود، ويعطيك امتى تشرى. 2019 28/11. ايوا امتى خرج؟ يعني والمانفكتير ايوا 5/1/2010 فاش سميتو خرج. ولكن هذا 28/11/2019. عطاك هنا MOS اوكو. الا بغيتي تعرف باش ان الداتا مينوس بلس تا هي خدامه، غادي تشدو دير ليه هكذا، ها هو. عطاك اوكو داتا بلس اوكو داتا مينوس اوكو الجراوند اوكو جين دي، يعني هذا كابل اوريجينال. نجيبو كابل ماشي اوريجينال ونتيستيوه. كابل ماشي اوريجينال، انت سيدي هذا كابل ماشي اوريجينال. غادي نديروه، هو سيدي اش عطانا اللي تتشوفو هنايا. عطانا الحمد لله نون اوريجينال داتا لاين 48، يعني ماشي اوريجينال. داكور، المهم تتيستي به لي كابلي بحال هذا. لأن كل موديل باش مختصة، هذا غير بالكابلي فقط. هذا سيدي الباتري. جيبو باتري، هذا تاع الباتري، موديل الباتري، هو تاع الباتري. نديروه
دونك تعطيك ديريكتومون الباتري. بليز كونيكت دو باتري. تكونيكتي الباتري. نشوف شي باتري هنايا. عندنا شي باتري هنايا. عندنا واحد ايفون 6 هنايا نجربوه. ايفون 6 نشوفو واش اوريجينال ولا ماشي اوريجينال. ايفون 6 ها هو. هذا ايفون 6 ايميتاسيون باتري. هذا ماشي اوريجينال. هذا بان هذا غير متقلد، يعني غير ماشي اوريجينال، يعني مقلد. تعطيك يعني 1810 ملي امبير اور. تعطيك شحال التمبيراتور تاع الباتري ولا التاريخ امتى جا. ولكن هذا المشكل تاع الباتري بحال هذا دابا كاين اللي تيزورو تيشد باتري اوريجينال ويكتبو يدير ليه ريد، ويجيب باتري اخر اللي ماشي اوريجينال يدير ليه اورايت كتب، يعني اورايت كتب، تيجيب هذيك الداتا تاع هذاك الباتري اوريجينال تيديرو في هذاك الباتري اللي ماشي اوريجينال وتيولي بحال الا هو اوريجينال، يعني تيغشو. شحال من واحد هكذا تيدير الشينوا هكذا تيدير الصينيين تيدير هكذا باش تيغشو. دونك هذا تقدر تغش به، فهمتي؟ دير الباتري اللي ماشي اوريجينال ديرو اوريجينال، وهذه هي الميزه الخايبه في هذا تاع الباتري. داكور. غادي نحيدو هاد الباتري اللي ماشي هو اوريجينال، نديرو الباتري اللي هو اوريجينال ونشوف واش غادي يقول لنا. نجيبو باتري اخر، ها هو. نشوفو هذا ايفون فيرا اس، هذا اوريجينال، عرفت بانه اوريجينال. ايفون 6 اس غادي نشوفو هنا. ها هو قراه. ها هو ايفون 6 اس اوريجينال باتري. عمرو تايم، هذه اللي مكتوب فيها التايم، يعني شحال من خطره تشارجا. ما عمرو تشارجا، هذا صفر. وشحال فيه من ميلي امبير بار اور؟ فيه 1691، فهمتي؟ والتمبيراتور 21.9. والتاريخ ما كاينش هنايا، يعني هذا يقدر التاريخ ما دايرينش. دونك ولكن هو اوريجينال، تعطيك بان اوريجينال. وهاد هذا الموديل حتى الايفون اكس ماكس اكس اس، حتى الايفون اكس اس ماكس هو هذا، يعني جميع ايفونات. هاد الماشين هادي راه مختصة بالايفونات باش بعدا بنادم يعرف راه ماشي تاع الغندروة، ماشي تاع سامسونج ولا الهواوي ولا هادوك الاخرين. هادي مختصة بالايفون، اللي هو مختص بالايفون يقدر يشري هاد الاداة هادي ولا هاد التولز اللي هو مهم جدا. دونك حنا دوزنا الباتري، دوزنا اللايت كابل. غادي نشوفو حاجة اخرى. عندنا سيدي وهذا تاع اللايت كابل، يعني عندك مازال تاع الباتري عندك مازال فيه، يعني تقدر تيجي معاه واحد الكابل اخر. الى انت دابا التليفون قلنا تيجي معاه هكذا هذا الكابل هذا، تيجي مع الكابل هذا باش تتركبو هنا، والاخر تتركبو هنا بحال هكذا. باش نعطي المثال اللي باش الا انت الا كان التليفون محلول ما تحتاج انت تحيدو من الشاصي ديالو. غتجيب الشاصي بحال هكذا، غتجيب الشاصي بحال هكذا وتركبو. داكور. جيب الشاصي بحال هكذا وتركبو هكذا. هذا ايفون 6 بلس. نشد هكذا 6 بلس، رجع 6 اس بلس هو الثاني هذا. مازال ما قراش لنا هاد الباتري. لا هذا نقدر يكون هاد الباتري يعني خصو تنشيط.
ما قراش لينا، ولكن المهم الفكرة هي هذه، باش ما تحيد نتا الباتري من لاشارج تتيستي هكذا. داكور. داكور نحيد بلاصتو. المهم فكرة زوينة باش بنادم يكون عنده فكرة. نحيد تاع الباتري ونديرو نجيبو حاجة أخرى اللي هي نجيبو شنو هو هذا الموديل. هذا الموديل كل واحد بثمن، كل واحد بالثمن ديالو. كاين من 500 درهم وكاين 600 800 1000، كل واحد بالثمن ديالو. هذا سيدي تاع من 5 اس حتى 8 بلس، هذا تاع البصمة، تاع البصمة. المهم غادي نعطيكم مثال. اهو ديال الابجريد البصمة ميسا. بار اكزومبل غادي تجيب شي بصمة وغادي نشوف واش عندي شي بصمة هنايا ايفون 6 ولا بحال هاك. نشوف هاهي البصمة مني تاع ايفون 6 البصمة. نشوفو اش غادي يدير، اش غادي نقراها ولا اش غادي يدير. يعني حنايا غادي نجربو. البصمة تاع ايفون 6 هاهي. ايفون 6 قالك هنا، غادي نقراها. يعني نقلبوها هكذا نشوف، لأن مبغاش كذا. غادي نحطها هي الأولى، من بعد ايفون 6. هذا ما هي، دابا هي بصمة. تيقراها تعطيك هكذا. عطانا واحد هنا بالزرق اللي هو 07 07. عطانا بالزرق اللي هو جوج، رقم جوج. قالك ستارت تيست، ندير التيست. هاو عطانا التيست. يعني تعطيك كل شي بالزرق وشي بالحمر اللي هو ايماي. يعني معطيناش حتى شي خطأ هنايا. عطانا 0 ويل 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 0. ايفون 6 هنا تتحول من ايفون 6
ايفون 5S 6S 7 بلس هو ايفون هنا داير ايفون. إلا درتي الايفون 6 هنا ايفون 6 نحولو ايفون 6 اهو البصمة تاع ايفون 6 ستارت ريد غادي نقراها هو هذا ايفون 6 داكور. هذيك القضية تاع اللي قلنا تاع الباتري راه كاين ديرها حتى اونلاين. الا بغيت ديرها اونلاين ها هي تتبان هنا شتي تدخل وتدير اونلاين. غادي نوريها لكم مازال تدخل تديرها اونلاين تدير تغييرات للباتري هكذاك داكور. هادي من البصمة وعندنا الناند. هاي الناند تاع الناند هي تاع الناند هاي تحطها حتى هي هكذا وتشعل الناند تاع الناند ديريكتومون تتشعل تعطيك هو ديتيكتيد. والناند تتكون هنا واحد النقطة هي بحال قلتي تيست. هذيك النقطة تاع نوتش باد هي هادي تحطو الناند هنا وتتسد عليها وتيقراها ومن بعد انت تتحولها لناند اخرى ديرو رايت وتتحول الداتا تاع هذيك القديمة الناند القديمة للناند الجديدة وتدير اوبن باش يحيد الوايفي السيري ديالها والنمرة باش يلغي الوايفي. دونك هاد تاع الناند وكاين جي سي 7 وكاين جي سي 11 اللي هما تاع الناند تاع الايفونات الايفون اكس و اكس ماكس و ار اكس ار و اكس تا هما كاين بزاف تاع لي موديل خاصين بهاد جي سي برو 1000 اس. وكاين تاع ال سي دي دابا تاع ال سي دي يعني تاع الشاشة هي تاع مهم. الشاشة الا شريتيها جديدة يعني بغيتي تعرف واش هي ماشي بغيتي تعرف واش هي جديدة ولكن انت شريتيها جديدة وبغيتي تحول هذيك الاوريجينال الداتا تاع الاوريجينال ديرها في اللي شريتي نتايا. هذيك هي تتشري هذا هذا تاع ال سي دي ال سي دي من ايفون 7 و 7 بلس حتى الاكس و اكس ار. هذا تدير هنا تدخلوا في كيما القاعدة هو تيقرا ديريكتومون. تدير الشاشة هنايا وتدير لها ريد يعني قرا ومن بعد تدير بيرن حرق وتدير سيف وتدير هنا تتورك تدير على سيف وتدير على هاد السيري نومال تدير قولي قرا تيقرا ومن بعد تجيب انت الشاشة اللي شريتي اللي ماشي هي تكون ماشي اوريجينال ولا اوريجينال وتتحول الداتا تاع هذيك السي دي اللي هو اوريجينال تتحول لهذاك السي دي اللي شريتي انت جديد باش تكون عندك مميزات. تكون الشاشة زوينة الالوان تكون يعني بحال الاوريجين يعني تتحول الداتا. هذا هي الافادة تاع هاد السي دي الموديل. يعني كاين بزاف د الحوايج اللي كاين بزاف تاع الحوايج تاع لي موديل اللي هما نافعين تيحتاجهم اللي تيبيع الادوات تاع الهاتف يعني لوازم الهاتف بحال الباتريات بحال ال سي دي بحال المهم جميع هادشي تاع لي زاكسيسوار تاع التليفون
تيكون خص يكون بحال هادي باش يبدا يتيستي باغ اكزومبل. وكاين هذا كاين هذا تاع لي تيتيستي اللي هو تيستي السماعات. هذا تاع السماعات تيتيستي السماعات، تدير السماعه هنا تاع الايفون وتتيستيها واش اوريجينال ولا ماشي اوريجينال. داكور. اللي بغيت نقول كاينه واحد القضيه تاع قلنا على هذه القضيه تاع الباتري، وهو دابا عندي واحد جي سي اللي سميتها جي سي بي 1. هذه تاع هي زوينه تاع القضيه تاع الباتريات، خاصه بالباتريات سورتو هذه هي بالباتريات. هذه تشعلها ديرها هكذا، فيها جميع هنايا تاع الباتريات من 5 جي حتى سميتو هادي حتى الاكس ماكس اكس اس ماكس اس ماكس. الوغ غادي نجربوها. هي تتشعل حتى هي ديرها في باور سوبلاي ولا ديرها في المهم عادي، تخدم بالكابلي، تدير الكابلي. هاي مكتوب حتى هي بالشينويه، ولا حتى الا جات تتورك على هنا تتولي شينويه، ولا تورك على هنا تتولي بالانجليزيه. تدير الباتري وتيقرا لك هو الباتري. او غادي يقرا لنا الباتري دابا باغ اكزومبل. ندير هاد الباتري تاع ايفون 6 اس، ايفون 6 اس. داكور. ايفون 6 اس هنا ها هو. قرا بان اوريجينال ايفون اكس تيعطيك شحال بقى فيه وشحال من خطره تشارجا، والتمبيراتور ديالو والفولتاج ديالو والسيري نومير، ويعطيك الشيب نومير، الباط اف نومير، ويعطيك حتى الكاباسيتي ديالو شحال باقي ليه 1691. فهمتي؟ باغ اكزومبل هذا تدير بحال دابا الا بغيتي تقرا هذا تدير سيليكت، تدير باتري كليرين هو قراه كلير سكسس. غادي ندير ليه قرا، غادي نسويتشي هذا. دابا الا بغيتي تحول لي غونسينيمون كاينين هنايا تقدر تحولهم. تدخل غادي نوريكم كيفاش. غادي نحيدو هذا اللي هو اوريجينال، غادي نجيبو هذاك الاخر اللي هو شويه باش نخدمو فيه اللي هو قديم. كاين هذا اعتقد هو هذا اللي ماشي اوريجينال، اللي نشوف واش هو هذا ماشي هو. نشوفوه 6 هذا ماشي اوريجينال، هو نظن كاتب تما نون اوريجينال باتري. دابا الا بغيت ندخل تنمشي تنزل هذا البروغرام تاع جي سي اللي هو هذا، تنزلو شوف الشاشه هنا وتدير كونيكت، تكونيكتا كونيكت. سمحوا لي غلط، غادي نديرو ولو في العسب هنا. ومن بعد غادي ندير ليه كونيكت هنايا في البيسي. هاد جي سي راه تنزلو البروغرام وتكون اونلاين مع السيرفر تاع جي سي. تدير كونيكت او تكونيكتا ولا اونلاين. ودابا نقدروا نديرو تغييرات هنا، بحال دابا هنا نديرو 260. داكور. واش من موديل هذا ايفون 6، غادي دير ليه ايفون 6 هنا. الف اكتوال كاباسيتي دير ليه 1600 وشي حاجه نتايا، 1670 باغ اكزومبل.
efficiency غادي دير ليه 100 هنا وهنا. لا بدا تغيير هاد 3 الحروف الاخرين، عاد دير ليه كتب هاد 3 الحروف، دير نتا شي جي اش 8 ولا بحال هكذا. عاد من بعد غادي دير رايت، دابا غادي يكتب هنايا وغادي يعطيك اش كاين. درتو رايت، دير ليه ريد، ومن بعد قراه، هو قراه. من بعد ندير كما قلنا غادي ندير التغييرات، هو قراه ومن ندير التغييرات كما قلنا نعاودو ليها لان درت الغلط. 60 انا ندير ليها 1500 ولا بحال هكذا 1600، وهنا ندير ليه 100 ولا 102، وهنا غادي تحيد هاد 3 الحروف وديرهم نتا اش اف 6 ولا بحال هكذاك، ودير. ومن بعد الا درتيهم دير اورايت يعني كتب، وتيكتب هو باتري از اورايتين. هو من بعد يقول لك كومبليت، عطاني خطأ باتري اورايت فايلد باتري نوت سبورتد اورايت. غادي نعاودو ليه باش نقدرو درنا خطأ هنا، غادي نقصو ليه بحال دابا هذا كان يرى 1700 نديرو ليه حنايا 1480 ولا 60 بحال هكذاك. الافشنسي نديرو ليه 90 باش ما نعيقو عليه. ومن بعد غادي نبدلو هاد 3 الحروف نديرو ام ان جي ولا هكذا، ومن بعد نديرو رايت ونشوفو دابا هذا اش غادي يعطينا. دابا عطانا باتري رايت كومبليتد، يعني هاد الباتري مزيان. دابا غادي نحيدوه وغادي نحيدو الكابلي وغادي نشوف واش غادي يعطينا دابا هاد القراءة اللي درنا، هاد الكتابة اللي درنا. وهاد هاد غادي نجيرو دابا نحيدوه من هنا هو الاول باش نشعلوه، ومن بعد غادي نديرو ليه هكذا نشعلوه وندير ليه باتري هكذا. هو عطانا نفس هذاك الشيء. اوريجينال ايفون 6 هو 90%، 1751 هي 1751 الا تشوفوها في الطابلو 1751، والكاباسيتي الماكس كاباسيتي 1556 1576 ولا في شي 90. نفس الشيء اللي عطاني هنا، يعني تقدر تزور هذا الشيء. وهذا الشيء باش خايب هذا تاع هاد الباتري هذا هكذا دير ليه هكذا يعني. ولكن هذا مزيان للناس اللي معقولين باش يشوفوا الباتريات ديالهم واش اوريجينال ولا ماشي اوريجينال، تيستوهم قبل ما يشرو. يعني اللي هو يشري بالجملة ولا داكشي خصو يتيستي الباتريات، فهمتي. دونك هاد جي برو جي سي بي وان زوينة هادي تاع الباتريات، ولكن مزيانة مبيعش. الوغ حنا هنا دابا قلنا هاد جي سي يعني مهمة بزاف، فيها بزاف تاع الحوايج. ما ممكن المهم ندير لكم فيديو اخر على الناند، كيفاش غادي تبروغراميها، تجيب الناند اللي حيدت من التليفون وتقرا ليها الداتا ديالها وتحيدها وتجيب ناند جديدة وترجع ليها هذيك الداتا، وتحيد تلغي الواي فاي. هادي بزاف راه كاينه موجوده في علي اكسبريس وموجوده في اي باي. المهم مزيانه للناس اللي يصلحوا الايفون، سورتو الايفون. هي هكذا دايره زوينه مزيان. المهم هذا باختصار الموضوع على الجي سي، اللي هي هاد جي سي يعني ماركه زوينه، يعني حاجه مزيانه ماشي حاجه معقوله. وعندهم ماتيريال، عندهم كلشي مزيان. المهم تخدم بها مزيان.
هادشي اللي كاين. المهم خاكم عبد المجيد، نتمنى لكم أمسية سعيدة، وحتى الفيديو القادم إن شاء الله نزيدكم من المعلومات اللي عندنا وكل شي يستفد. هادشي اللي كاين هاد الساعة. خليكم، شكرا، يلا سلامة، الله يعاونكم، الله يجيب التيسير.